أهلا بكم مرة أخرى. لعب اللون دورا مهما في كل الفنون منذ قديم العصور وحتى الآن، فحين نتأمل الفنون المصرية القديمة سوف نستشعر بهجة الألوان التي استخدموها والتي دامت لآلاف السنين. إن الإبداع هنا تمثل في إدراك كيف أن ألوان تلك الفنون يؤثر على فكر المتلقي وعلى البيئة المحيطة، بحيث يعطي اللون درجة من الخصوصية والطابع المتفرد للمكان، مثل البنايات البيضاء المميزة لمدن عمانية وتونسية. الألوان لها دلالات مختلفة عند كل فرد في العالم، وفي بعض المجتمعات يرتبط اللون ببعض العادات والمعتقدات، منها مثلا لون فستان الزفاف ولون ملابس الحداد. تبارى العديد من الفنانين وعلماء اللون في دراسة كيفية ترتيب ومزج الألوان لإنتاج أكبر قدر من الألوان الموجودة في الطبيعة. فمثلا حاول جورج بوليير صورة من خلال لوحته ظهيرة الأحد في جزيرة لغرانجت في مزج الألوان بالأسلوب التنقيطي. وحاول فنانون ابتكار أساسيات المزج اللوني من خلال مزج مجموعة من الألوان الأساسية لتعطي الألوان الثانوية ثم الثالثية. تم إنتاج دائرة اللون والتي تعرف بأنها عبارة عن تنظيم توضيحي مختصر للألوان على هيئة دائرية، فيها تظهر العلاقة بين الألوان التي تعتبر ألوانا أولية وألوانا ثانوية وألوانا مكملة إلى آخره. تعلمنا سابقا بعض المفاهيم التي اتضح عندما ناضجنا خطأها، فقد اعتدنا على استيعاب المزج اللوني بهذه الطريقة شبه النظرية، لكن مع التطبيق العملي ثبت خطأها. ولكي يتم تصحيحها ينبغي دراسة كيفية مزج ألوان الرسم بهذا الأسلوب، ليكون هناك ألوان أولية وثانوية وثالثية تكون أساسا ل8 ألوان رئيسية يمكن أن يتكون منها العديد من السلاسل اللونية، فكل هذه الألوان موجودة في الطيف المنظور. هناك نظامين لمزج اللون، أولهما المزج بالإضافة، والذي يعتمد عليها أغلب مصممي صفحات الويب والسينما والتلفزيون لاعتمادها على فكرة مزج الإضاءات، مثل ما هو الحال مع أضواء المسرح الثلاثة الشهيرة، وفيها يعني عدم وجود الضوء هو الأسود، ووجود الضوء بكامل قوة أطواله الموجية يعبر عن الأبيض. أما الثانية فهي المزج بالطرح اللوني، حيث يستخدم الفنانون الأحمر والأخضر والأزرق كألوان أولية مرتبة في أقسام متساوية وموزعة حول دائرة الألوان. الفنانون الذين يستخدمون نظام الألوان الطرحي عادة يستخدمون الماجنتا والأصفر والسيان كألوان طرحية، وتمثل المواقع البينية والداخلية في دوائر الألوان نواتج مزج الألوان. ويتم تطبيق نفس نظرية نظام الألوان الطرحية في دهانات الطلاء، تتضمن دائرة الألوان الخاصة بالطلاء والصبغات اللونية اللون الأزرق والأحمر والأخضر كألوان أولية، وتكون الألوان الثانوية وفقا لذلك هي اللون الماجنتا والأصفر والسيان، والألوان الثالثية هي الأحمر البرتقالي والبنفسجي المحمر والأخضر المصفر والبنفسجي المزرق والأخضر المزرق. وتعتبر ألوان السيان والماجنتا والأصفر ألوانا ثانوية،
في الدائرة اللونية المصمم وفقا للألوان الأولية الجمعية، وهي الألوان الأحمر والأخضر والأزرق. وقد اعتمدت معظم دوائر الألوان على 3 ألوان أولية، و3 ألوان ثانوية، و6 ألوان بينية، تتشكل بمزج اللون الأولي مع اللون الثانوي، وتعرف باسم الألوان الثالثية. فيكون العدد بمجمله 12 قسما أساسية. وقد أضاف البعض ألوانا بينية أكثر فبلغت 24 لونا. وقد ذكر جوت في كتابه نظرية الألوان عام 1810 أول دراسة منهجية للتأثيرات الوظائفية للون، فقد قادته ملاحظاته على تأثير الألوان المتضادة إلى ترتيب منهجي لدائرة الألوان. والآن مع الأثر السيكولوجي للون على الإنسان، يعتبر مدى استقبال اللون على درجة كبيرة من التعقيد، اعتمادا على حقيقة أن اللون يعني أشياء مختلفة للناس حول العالم، حتى أنها في بعض الأحيان ترتبط بالعديد من الأحداث مثل الوفاة والتوتر والمرض. فالأسود على سبيل المثال له أثر مباشر على العديد من البشر نظرا لما يعبر عنه من الظلام، كما أنه يرتبط بالعديد من الكلمات المعبرة عن الحالات السيئة مثل القائمة السوداء والصندوق الأسود، والذي هو نفسه لونه برتقالي لكن تم ربطه باللون الأسود لأننا نحتاجه في الظروف السيئة من الحوادث. بينما اللون الأخضر مرتبط بالنمو والرخاء ويبعث على الاطمئنان. إذا ما حاولت أن تتذكر ماذا يعني لك اللون الأحمر فسوف تتذكر الورد، الدم، إشارة المرور، الطماطم. إنه لون يدعم الحرارة والحب والانفعال. وباستخدام لغة المصطلحات فإن اللون الأحمر هو الحرارة والقوة والطاقة في العديد من الثقافات، حيث أن معاني ورموز بعض الألوان تتنوع بحسب الثقافة. فمثلا بحسب ثقافتنا المحلية والإقليمية يرتبط اللون الأحمر بالانفعال والقوة والطاقة والخطر، بينما اللون الأصفر فيرتبط نفسيا بالمرح والحكمة والتفاؤل والغيرة. أما اللون البرتقالي يثير حالة من الإبداع والحرارة والمغامرة. أما الأبيض والأسود فالأبيض عادة ما يرمز للصفاء والطهارة والنقاء والفضيلة، أما الأسود فأحيانا ما يرمز للغموض والخيال والموت والتوقف. يمكن للقيمة المرتبطة بكل لون أن تعطي أثر نفسي كبير على مظهر وتأثير العناصر الجرافيكية. فبعض الألوان يمكن أن تعطي انطباعا بالجمال مثل الأحمر والأصفر والبرتقالي، بينما الدرجات الداكنة من البنفسجي والأزرق يمكنهم أن يعبروا عن الغنى والأناقة. تعتقد بعض المجتمعات القديمة في إمكانية العلاج بالألوان، وقد استخدم اللون الأزرق في علاج حالات البرد والنوبات الحادة من الحمى، ولا تزال بعض هذه الوسائل تستخدم حتى اليوم بدرجة من الشك في المجتمعات المعاصرة. فاليوم يعالج الأطفال المولودون قبل الوقت الصحيح والمصابون باليرقان أو ما يعرف بالصفراء بوضعهم في الضوء الأزرق، والذي يمكن له أن يحدث نوع من أنواع العلاج التفاعلي في الخلايا. كما أن اللون البنفسجي المستخدم في صناعة اللبان يخفض كثيرا من السلوك العدواني للطفل، برغم أن بعض الدراسات أكدت أن هذا التأثير يحدث لفترة قصيرة. ويستفاد من دائرة اللون في عملية التنسيق اللوني للتصميمات.
إلى اللقاء.